بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدين الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعلن مركز الفلك الدولي في دولة الإمارات العربية المتحدة عن الموعد المتوقع لبداية شهر رمضان لعام 2025. مشاهدين الكرام، قبل معرفة موعد رمضان 2025 نرجو منكم إذا كنتم جديدين على قناتنا أن تشتركوا في هذه القناة وتضغطوا على أيقونة الجرس. يقول مركز الفلك الدولي ومقره الإمارات العربية المتحدة أن يوم الجمعة 28 من فبراير 2025 هو 29 من شعبان المعظم، وفي نفس المساء سيعقد اجتماع للجنة رؤية الهلال لرؤية هلال رمضان 2025. إذا تمت رؤية هلال رمضان 2025 مساء يوم الجمعة 28 فبراير، فإن أول صيام سيكون يوم السبت الأول من مارس عام 2025. أما إذا لم تتم رؤية هلال رمضان مساء يوم الجمعة 28 من فبراير، فإن أول صيام سيكون يوم الأحد 2 من مارس 2025. لذا أيها المشاهدون، بمجرد أن يعلن مركز الفلك الدولي في دولة الإمارات العربية المتحدة عن الموعد النهائي لشهر رمضان الأول في عام 2025، فسوف نخبركم بذلك بالتأكيد.